يقول لك الإنسان أصله قرد، والقرد أصله كلب، كلب أصله قطة، والقطة أصلها فار، والفار أصله دودة، والدودة أصلها خلية نشأت بالصدفة. ويقول لك إن ده علم. لا، ده مش علم، ده نظرية، ده فكرة، ده كلام مكتوب. إنما العلم الحقيقي هو علم التجربة. طب وريني كده، حول لي الدودة خليها لي كتكوت ولا خليها لي فار. هات لي قرد واعمل فيه اللي انت عايزه، واحقنه زي ما انت عايز، وحوله لإنسان. يمكن. اخلق خلية واحدة من العدم بالصدفة. لا يمكن. طب الكلام ده ازاي الناس بتصيغه انه علم؟ الفكرة ان القائمين على نشر الابحاث العلمية للاسف يعني حاليا، والقائمين على قيادة العالم واعلامه، بيصوروا للناس ان هذا الكلام علم عشان يشجع الالحاد، ويدي الناس مبرر ان الانسان ممكن يكون اتخلق بالصدفة. احتمال يكون اتخلق بالصدفة، لا دي نظرية، ونظرية مبنية على كلام ساذج وعبيط. ونظريات كتير جدا سبقتها. يعني انت متخيل الناس اللي بدأت تفكر في مع بداية نهضة أوروبا في بداية الخلق، في نظريات نشرت كنظريات علمية نشرها علماء بيسموا نفسهم علماء. أن الخلق بدأ إزاي؟ إن أنا لو جبت سلة قمامة وحطيت فيها بعض القماش المتسخ، هيطلع منه دود وفئران. فالخلق بدأ بكده، بإن في مكان قذر طلع منه الدود والفئران من العدم، والحاجات دي تطورت وبقت كائنات أكبر لحد ما طلع الإنسان. يعني هو جاب سلة زبالة كده، حط فيها قماش مش نظيف، وحط فيه قمامة، لقى فيه دود وفئران وحشرات، قال لك يبقى هي دي بداية الخلق. والكلام ده منشور علميا، ده كلام علمي. طب نظرية التطور دي جت منين؟ عشان بس الناس تبقى فاهمة بشكل علمي. لما نشأ الميكروسكوب، بصوا على الأنسجة الحية بتاعت الكائنات، الإنسان والحيوان والنبات وكل حاجة، لقى إن كل الكائنات الحية مكونة من وحدات شبه بعض، دايرة كده وفيها نقطة صغيرة، دايرة كده وفيها نقطة صغيرة، سماها الخلية، سيل، دايرة وفيها نقطة. فقال لك طب إذا كان كل الكائنات مكونة من أجزاء، دايرة وفيها نقطة كده، دايرة وفيها نقطة، دايرة وفيها نقطة كده، يبقى كلنا في الآخر متكونين من الوحدات دي. طب ما ممكن الوحدة دي تكون اتكونت بالصدفة، دايرة ونزل فيها نقطة كده وبقت دايرة فيها نقطة وخلاص، بقت خلية، والخليات دي بتتكاثر وتاخد أشكال مختلفة، وشوية شوية بقى في كائنات مختلفة. تفكير ساذج جدا. لأن لما طلع الميكروسكوب بقى الإلكتروني وطلعت الحاجات الأدق، شفنا إنها مش دايرة فيها نقطة. لا، ده الخلية اللي أنت بتتكلم عليها إنها دايرة فيها نقطة دي فيها مصانع وأجهزة يعني دولة بحالها. تيجي تشوف النقطة اللي أنت بتتكلم عليها دي، النواة دي، النواة اللي موجودة في كل خلية دي فيها الدي ان ايه، فيها الشفرة الوراثية بتاعت الكائنات. الشفرة الوراثية دي طولها 2 نانو متر، 2 نانو. لما تفردها بتاعت جسم الإنسان مثلا تاخد 2 متر. الشفرة الوراثية دي فيها حوالي مكتوبة 3 بليون حرف، 3 بليون يعني قاعدة بروتينية، كأن انت كاتب كتاب مكون من 3 بليون، مش مليون، 3 مليار حرف، مكتوب فيه كل صفات هذا الكائن الحي. وصفات هذا الكائن الحي اللي مكتوبة دي مكررة في كل خلية من خلايا جسمه، اللي قد تصل إلى 40 تريليون خلية. خلايا جسم الإنسان حوالي 37 ل 40 تريليون خلية، كل خلية مكتوب فيها كل الشفرة الوراثية بتاعت الإنسان. ده النواة اللي انت بتتكلم عليها كأنها نقطة دي. الغشاء بقى، الدايرة دي، الغشاء ده غشاء في بوابات للكالسيوم، وبوابات للبوتاسيوم، وبوابات للمغنيسيوم، وفي طبقات حماية، وفي أجهزة إحساس واستشعار والسائل اللي موجود ده، السيتوبلازم ده، مليان أجهزة ومليان حاجات، رايبوزومز، وحاجات بتطلع طاقة، وحاجات بتحرق البروتين، وحاجات بتكون البروتين، وحاجات بتبعت رسائل للخلايا اللي جنبها، وحاجات بتستقبل رسائل. كل ده جوه ده، وكل خلية مختلفة عن التانية، كل كائن خلاياه مختلفة عن التانية. طب الكلام ده مش معناه ان الحاجات دي تطورت من بعض. الحاجات دي بقى لو بالعقل وبالعلم الحقيقي نفهم منها ان الخالق واحد. طريقة الخلق، طريقة العظمة اللي موجودة دي، ده تدل ان هناك خالق واحد لكل هذه الكائنات. كلها اتخلقت بنفس الطريقة، كلها اتخلقت بنفس الطريقة، بس كل واحد له خلق خاص. الإنسان جواه 46
كروموزوم جوه كل خلية. الكلب 78، القطة 38، القرد 48. كل واحد قدامه جواه سجلات، عدد معين من السجلات، والسجلات دي مكتوب فيها تفاصيل هذا الكائن. كل حاجة في جسمه بتتكون ازاي وبتتعمل ازاي مكتوبة في الشفرة الوراثية بتاعته. التشابه ده يعكس أن الخالق واحد، إن كلهم اتخلقوا بنفس الطريقة، مش إنهم تطوروا من بعض. التفكير الساذج إن ده يتحول لده، لأنك أنت حاطط قدامك جهاز جايب ايفون 6 وايفون 16 وتقول لي الاثنين شبه بعض، الاثنين فيهم شاشة، الاثنين فيهم بروسيسور، الاثنين فيهم بطارية، الاثنين فيهم رامات، يبقى أكيد ده تحول إلى ده، تطور كده بالصدفة، حصل له كده طفرة وبقى كده. لا، ده معناه إن نفس المصنع، نفس طريقة التصنيع. مش معنى ان الكائنات كلها عندها عينين بتشوف وعندها رجلين بتمشي وعندها عقل وعندها او يعني اعصاب ووردة وشرايين يبقى كلهم بيتطوروا من بعض. لا، ده معناه ان هم كلهم خلقوا من نفس الخالق، خلقوا من نفس الخالق. تمام. انما نظرية التطور نظرية كلام مرسل اتقال من 200 سنة. لما جينا بصينا لقينا الكائنات مكونة من خلايا، وما كناش فاهمين الخلايا دي من جوه عاملة ازاي، بعظمتها، بتفاصيلها الدقيقة، اللي لسه حتى الآن مش قادرين نستكشف. يعني أقول إيه، 1/1,000,000 من الجينوم اللي موجود والشفرة الوراثية اللي موجودة دي، ونفهمها ونفهم ازاي حصلت. تمام. طب يقول لك لا، أصل النظرية دي في حاجات بتثبتها. طب إيه اللي بيثبتها؟ يقول لك بيثبتها مثلا ان في حفريات لكائنات متوسطة. يعني ايه كائنات متوسطة؟ يعني مثلا احنا بنقول ان القرد بقى انسان، فاحنا لقينا ان في قرد ظهره منتصب غير القرد اللي موجود. اذا الحفريات دي اذا كانت فعلا موجودة، واذا كان التخيل الحفريات دي بتبقى مجرد اثر مثلا في الارض، او بقايا في الحجر او في الجير او كده، إذا كانت موجودة وهم بيرسموا الرسمة بتاعتها وفعلا في قرد كان منتصب، وفعلا العلم أثبت إن كان في قرد منتصب في الظهر مثلا أو قرد سفوق، ده ما يثبتش تماما إن هذا الكائن تطور. ده يثبت إن كان في كائن بهذا الشكل. طب ما كان في ديناصورات، كان في كائنات أكبر، كان في كائنات أصغر، وفي كائنات بتنقرض كل يوم، في كائنات كانت موجودة زمان مش موجودة دلوقتي. ده ملوش أي علاقة بإن هذه الكائنات تطورت من كائن لكائن. إنما أنت لو عايز تثبت النظرية، طب هات لي خلية نشأت من العدم، هات لي كائن تحول إلى كائن آخر، فصيلة أخرى من الكائنات. لا، هذا الكلام مش موجود، بل العلم بينكره إن الطفرات الوراثية والصفات المكتسبة لا تورث. يعني لو واحد لعب حديد دلوقتي وراح الجيم وبقى عنده عضلات، هل ابنه هيطلع عنده عضلات؟ لا، لا تورث. يعني إذا حصل إن في صفة مكتسبة عند كائن، فيقول لك القرد مع الوقت بدأ يفكر، فبدأت الأجيال تبقى بتفكر فطلع إنسان. لا، الصفات الوراثية دي لا تورث، الصفات المكتسبة دي لا تورث. فالعلم بينفي الحقيقة فكرة التطور، لكن هو لا زال يقحم بالعافية، ولا زال آلاف الأبحاث بتنكره وبتنقده، ومع ذلك لا تنشر ولا تنتشر، لأن في مصلحة عند الناس دي إن يفضل في اعتقاد أو في فكرة أن التطور ده وأن الصدفة اللي نشأ بها الكون نشأ بها الإنسان دي حاجة موجودة أو ليها أي أساس أو خلفية علمية. هذا الكلام غير صحيح على الإطلاق، بل بالعكس، لما تتدبر في خلق الإنسان وخلق الكائنات تثبت لك حاجة واحدة بس، أن هناك خالق عظيم حكيم عليم خلق هذه الكائنات كلها بهذه الحكمة وهذه الدقة المتناهية. سبحان الله.